كاين الكراب، كاين بوصبيع. الحلوب الحلوب انا وليدي. ومن بعد ما الفيديو الاول اللي درت في الفيسبوك ضرب اكثر من مليون مشاهده ديال البايلا، اليوم قررت عاوتاني في هذا العام هذا، حيتاش ذاك العام درت الطبق الملكي اللي هو ديال البايلا، هذا العام قررت عاوتاني باش ندير هذا الطبق الملكي هذا. هادو هما كما كتشوفوا، هادو هما المكونات، وكاين معايا الناس اللي غادي يحكموا. السي حماد كان معايا، خويا مصطفى، الدراري هما راه جاو، راه شوف ما غاديش يكذبوا. الا تقاد ان شاء الله هذا الخير هذا راه غادي نبارطاجيو معكم واش بنين ولا ماشي بنين، حيتاش la plupart في les commentaires كيقول لي غير كتخربق، الحوت ما كيجيش مع الدجاج، الحوت ما كيجيش مع الكفتة، الروينه عندك تما. المهم في هذا الطبق هذا كاين المقادير البحرية كتشوفوا، هادو راه يلاه صيدناهم غير في الصباح. كاين الكراب، كاين بوصبيع، بوزروق، حتى الكنوزت، ازيز، ها هو ازيز اللهم بارك ديال الصباح، شدينا غير في الصباح. كرامة، هاد كرامة شريناها، كرامة هو الباسامان كاين هنايا، قيمرون حتى هو حاضر معنا ضروري منه. la sauce ديال القيمرون كما العادة راه déjà حطيت لكم الوصفة ديالها في الفيسبوك، ها هي. هذه اش كيقولوا عين الحمار اللي كيعرفها. هادو ديال الباسامان وديال الكالامار، هادو الرجلين ديالهم. المكونات كما كتشوفوا: الحرقوم، سكنجبير والبزار والثومه، ورقة سيدنا موسى، الحامض، الحامض ضروري منه. كما كتشوفوا انا قدمت لكم المكونات البحريه، دابا غندوز عند السي حماد هو اللي غادي يقدم لكم هاد المكونات هادو. دابا المكونات اللي قدم لكم السعيد هما المكونات البحريه، ودابا غادي نقدم لكم المكونات الجويه. الجويه، الجوية اخويا، باش كاين هنا شنو هو؟ هذا la dinde. لا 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 dinde. الجلد ديال la dinde، ديال الجلد. الجلد ديال la dinde. هنا الحمام. الحميمات اخويا، شوفها. بلديين، داكشي ديال البلاد. ناضي ها. ما كاينش. هذا الحمص. هذا الصوصيص. هذه هذه الكفتة. الكفتة مشرمله. الكفتة ديال la dinde حتى هي. هذا اللحم. اللحم، هذا هو اللحم. اللحم ديال البكري. البحر، وهذا الدجاج. الدجاج، وضروري من الزبده. الزبدة البلديه. وهذه نسيتي هذه اخويا احمد. هذيك هي الجلبانه. وهذا الشيء هذا ما كاينش ميريكان. انتم من بعد ما قدمنا لكم المكونات، ها هما كما كتشوفوا، هادو هما المكونات كاملين على هذا المنظر هذا الجميل. البايله اللي باغي طيبها ضروري ما طيبها في بلاصتها، يعني حدا الماء، كتشوف هذا المنظر هذا كما كتشوفوا بحال هكا، وحط قدامك هاد المكونات اللهم بارك. من بعد دابا ان شاء الله غادي نطيبوا كل حاجة بوحدها، وكما العادة راه غادي نبارطاجيو معكم اي حاجة كنديروها راه نبارطاجيوها معكم. دابا اول حاجة دابا كنقادوها هي العماره. هاد العمارة هادي كاينه الرجلين ديال الكرامة مع باسامان، وكاينه الكبده والقلب ديال الحمام ها هما، وكاين الصوصيص هنايا. هاد العمارة هادي اشنو غادي نديرو بها؟ هاد العمارة هادي غادي نعمرو بها هاد الحميمات هادو كما كتشوفوا اللهم بارك، غنعمرو بهم هاد العمارة هادي ان شاء الله باش تولي حمامه ملكية. هاد الحمامة يتسمى الحمامة الملكية ان شاء الله، تعمرها تولي ناضيه ديال بصح. وقبل ما نبداو بعدا، اول حاجة خصنا نديروها هي خصنا نوجدوا المرقه ديال الروز. هذه هي المرقه ديال الروز كما كتشوفوا، كنديروا هنايا الكراب، كنديروا ازايز، كنديروا حتى الكنوس وبوزروب، المهم نديروا داك الفواكه البحر كاملين هنايا كيطيبوا في هذه المرقه هذه. من بعد ديك المرقه ديالهم هي باش غيطيب داك الروز ان شاء الله. دابا راه خليناهم يطيبوا دابا هنايا، ومن بعد غنشوفوا شنو غنديروا بهم. هانتوما كما كتشوفوا العمارة هي هذه، كاين هنايا الكبده وكرامة والصوصيص ان شاء الله. دابا ديال العمارة ان شاء الله غنطيبوها هي الاولى. نتوما احمد. ودابا غنديرو الكفتة هي. هما كما كتشوفوا هادو هما اللحيمات هادو اللهم بارك، هما اللحيمات ناضيين ان شاء الله. نديرهم دابا يتشحروا حتى هما هنايا باش كلشي ان شاء الله نجمعوه في الاخر، غتشوفوا كيفاش غادي يكون. نتوما دابا كما كتشوفوا العمارة ها هي اللهم بارك، كما كتشوفوها هي العمارة فيها واحد الخيلوطه هنايا، ها هما الحميمات راه بداو الدراري كيعمروهم ها هما، وان شاء الله حتى كرامة ان شاء الله غادي نعمروها في الوسط هنايا، تحل في هذه البلاصة هذه وتعمر مزيان، كلشي غادي يعمر. شارجي اخويا احمد، كاينش. شارجي اخويا، شارجي. عمر. اليوم غادي يهرب لك اودي احمد، اليوم غادي يهرب لك الاخر. هرب اصلا. هما الدراري راه خدامين، اللهم بارك، اليوم معاونين معايا بعدا. شتي بعدا هذيك المراة طيبتها بوحدي، المراة الدراري معايا العشران واقفين على الشغل، ما كاين ها chargé chargé اخويا chargé عمر. باش يبان داكشي professionnel، باش ما تبقاوش تقولنا في الكومونتيرات لا اللي قالت والعالم. ها هما اللي قالت كاع راه كاين، ها هما واجدين، كلشي واجد باش يبان داكشي professionnel اخويا. ما كاينش فين هما اللي قالت ديالك انت؟ الا ما ركزت ما وين ناكلها. من بعد ما طاب اللحم دابا دزنا la dinde ان شاء الله، هو la dinde كما كتشوفوا. يلاه اخويا احمد، اللهم باللحيمات ناضينا. كاينش. واو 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 واو. كاين في اللحيمات ما علينا نفس ديما. اللهم بارك. ضروري من واحد الحاجة اللي مهمة اللي هو الدجاج البلدي، ها هو راه بلدي هذا الدجاج هذا، اللهم بارك. سير اخويا احمد سير chargé، شوف ها chargé chargé. ها لي الباكيت. كما قلت لهم ديك المرة، قلت لكم هاد الكاميله هادي غتاكلها ب 7 المليون، دابا غتاكلها ب 10 المليون. زدنا دابا من بعد ما عمرنا كرامة وعمرنا الدجاج، ها هو السي احمد هو اللي عمرها مع خويا مصطفى، وشحرنا الدجاج مع la dinde، شحرنا اللحم. دابا المكونات كاملين هما موجودين كما كتشوفوا. دابا جا الوقت ديال اش اخويا احمد؟ غادي نطيبوا دابا. دابا الوقت ديال الطياب، الطبق الرئيسي. دابا الخدمة اخويا، الخدمة سالينا. اللقطة الواعره البداية ان شاء الله مع خويا احمد. شوف احمد اليوم هو اللي غيصوب هاد البايله هادي، انا ما ندير والو. ها هو احمد، هو خويا مصطفى، هما اللي غادي يقادوا البايله. ها هو يلاه الحميمات اخويا احمد، الحميمات راه عامرين، عرفت هاد الحميمات هادو وراه ملكيين ملكيين اصاحبي. عرفت شنو كاين فيهم بعدا؟ اودي خليني ساكت خليني ساكت. واخا شوف اخويا استفتيهم مزيان يا صاحبي. voilà présentation. داكشي ديال العراسات اخويا احمد، ما كاينش اخويا طباخ ماهر. كاين. ها انتم هما كما كتشوفوا دابا راه يتشحروا على خاطرهم، وشوفوا راه عامرين، ها الكرش راه عامرة. المرقه ديال فواكه البحر هي راه قربات توجد، ها هي راه خدامه دابا، ها هي اللهم بارك. غنخليوها تطلع بشوية على خاطرها باش حتى ازايز يطيب وطيب ال crapaud ويطيب كلشي ان شاء الله. ها هو راه كيحفظ المقادير. وكاين الشي احمد راه تشخر عندك مزيان اخويا. هو هذاك نتنا. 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 اللهم بارك. ها ولا واش هادشي؟ شنو هادشي احمد؟ ويلي ويلي. كلامار معمر. كالامار معمر، شوف الاخر كالامار معمر، وباش معمر؟ معمر بالكالامار وبالكفته وبال saucisse نعم سيدي وكلشي. شوف كما العادة احمد صاحب التستيفه. تقول لي اخويا احمد شنو هو الاحساس ديالك وانت كطيب البايله اخويا؟ احساس جميل. جميل جدا ياك. جميل. وهذا ال plan هذا ما كاينش في الميريكان. انتم عزيز من بعد ما طاب في الماء، ها هو راه تقطع طريفات صغار، كاين ضروري. شوف شوف ضروري ضروري من ها هو داك الماء اللي طيبنا فيه فواكه البحر ان شاء الله. دابا راه غادي نستيوه هذا الماء هذا، راه شوف هذا الماء راه صحي ديال بصح. الناس اللي كيعانيو من البرد ولا كيعانيو من اي حاجة راه كيصلح لهم هذا الماء هذا. المهم هذا الماء هذا هو اللي غنطيبوا به الروز ان شاء الله. سير اخويا احمد دابا غنبداو ان شاء الله. هي سير على الله اخويا احمد، ارا ليا بسم الله. انتم دابا غنخوض دابا اي حاجة طيبناها غنديروها في هذه الكاميله هذه ان شاء الله. سير اخويا هو اللحم، اللهم بارك. سير اخويا هما الحميمات، ويلي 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 ويلي، اللهم بارك. كيف ما العادة هاد الكاميله هادي ملكية ما كدورش اصاحبي، راه ليا زي زرار. ويلي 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 ويلي، اش هادشي يا مصطفى؟ اش هادشي اخويا؟ الحلبون الحلبون اخويا الحلبون. وضروري من المكون الاساسي اللي هو الحمص. سير اخويا مصطفى حمص ليا القضية، تنساوش الجلبانه اللي ديما زربانه. ارا ليا اخويا مصطفى، ارا ليا، اللهم بارك. ودابا غنديروا فواكه البحر، هما موجودين، غنخوهم هنايا. واحد التكنيك علاش كنديروا هاد الفواكه بحال هكا صاينه بحال هكا، يعني جديدة مازال ما طيبة ما والو، باش فاش طيب الروز كيدخل ليها الداخل ديالها وكتعطي واحد المذاق اللي خطير ديال بصح. ودابا غنخليكم مع المكون الرئيسي والخطير في هذه الوصفة هذه اللي هي la sauce ديال القيمرون. شوف كي دايرة هادشي، يا سلام. دابا هاد la sauce ديال القيمرون هي اللي غادي تخلي هادشي هذا يولي عالمي ديال بصح. الحلوب الحلوب يا وليدي. خويا المرقه ليا ديال هذه هي المرقه ديال فواكه البحر اللي باش غيطيب هذا الخير هذا كامل. اللهم بارك. ها انتم وهذا الشيء هذا ما كاينش في الميريكان. من بعد ما طابت المرقه ديال البايلا دابا غادي نوجدوا ان شاء الله الروز في هذه البلاصة هذه. غنديروا دابا الزبدة. سير اخويا مصطفى، الروز كيطيب مع الزبدة، هذه هي الحاجة الوحيدة اللي خصكم تعقلوا عليها، هو الروز كيطيب مع الزبدة. خوي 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 ماضي نقي. من بعد ما طاب الروز دابا راه كنديروا ال présentation ديال كل حاجة كنحطوها هنايا. وكما كتشوفوا دابا هادو هما اللمسات الاخيرة، ها هما في الاخر. داري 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 داري. اليوم l'équipe ناضيه، اليوم l'équipe ويلي ويلي ويلي. هاد الحركة هادي واعرة صاحبي. دابا راه سالات البايلا، هذا هو الطبق الملكي اللي قدينا ذاك العام، والحمد لله عاوتاني قدينا هذا العام هذا. ها هو كما كتشوفوا. المعلقة اللي كاينه الموس. وهذا الشيء هذا ما كاينش الميريكان.